كلنا على علم أن كمية كبيرة جدا من المواد الغذائية تذهب إلى القمامة. هذه مشكلة كبيرة لميزانيتنا، للبيئة، وأيضا لمن ليس لديهم ما يكفي من الطعام. ماذا لو كنا نستهلك بذكاء؟ هل يجب الاعتماد بشكل مطلق على تواريخ انتهاء صلاحية الطعام؟ على الرغم من النوايا الجديرة بالثناء لمنع التسمم، فإن تواريخ انتهاء الصلاحية، وكذلك تواريخ أفضل أو الأمثل قبل، الموجودة على جميع السلع تقريبا، تجعلنا في بعض الأحيان نتخلص من الطعام الذي لا يزال صالح للأكل. هل ستسمم نفسك إذا أكلت منتج بعد تاريخ الصلاحية؟ هذه التواريخ لها فائدة، ولكن أثبتت العديد من الدراسات أن تواريخ انتهاء الصلاحية على المواد الغذائية لا تتعلق أبدا بسلامتها. هذه التواريخ لها أيضا غرض تجاري. من خلال التخلص من بعض الأطعمة بشكل أسرع، سنشتري أطعمة أخرى، وننفق المزيد، وبالتالي توفير وادخار المال يكون أصعب. الكثير منا لا يستهلكون منتج عند وصوله إلى تاريخ انتهاء الصلاحية. هل يمكن استهلاك منتجات إذا كانت العلب مفتوحة حتى لو تاريخ انتهاء الصلاحية لا يزال بعيد والمنتج محفوظ في المكان المناسب؟ الزبادي، على سبيل المثال، لن تتلف فجأة في ليلة 20 من ديسمبر إلى 21 من ديسمبر إذا لم تفتح حتى لو كان مكتوب أفضل قبل 21 من ديسمبر. لكن بمجرد فتحها فإنها تتعرض للتلوث ولو كانت صالحة على حسب تاريخ الصلاحية المكتوب. كذلك هو الأمر بالنسبة للمايونيز التي يجب الاحتفاظ بها في الثلاجة بعد الفتح. بالنسبة للحوم والدواجن والأسماك، احذر منها. ينبغي تفسير عبارة الأفضل من قبل على أنها لا تؤكل بعد. الخطر هو نمو البكتيريا المسببة للأمراض. مثلنا، تحتاج إلى الماء والبروتين، وهذا بالضبط ما يوجد في هذه المنتجات. إذا لم يتم تدميرها أثناء الطهي، فإن خطر التسمم الغذائي كبير جدا. بعض تواريخ انتهاء الصلاحية وكذلك تواريخ الصلاحية أفضل أو الأمثل قبل لها قيمة قانونية في أغلب الأحيان. تظل العديد من المنتجات قابلة للاستهلاك لبعض الوقت بعد التاريخ المحدد، ومع ذلك قد لا تكون قيمتها الغذائية مضمونة، فاحذر من التسمم الغذائي. إذا كانت رائحة ومظهر وملمس المنتج تبدو غريبة، فهذا ببساطة غير صالح للاستهلاك، تخلص منه. توضيح آخر حول العلب: إذا كانت العلبة مسننة أو كأنها مضروبة، فمن الأفضل تناولها على الفور. إذا كانت منتفخة وفيها صدى أو عند الفتح يخرج الهواء، قم برميها على الفور. احذر أكثر من مخاطر التسمم الغذائي لما تكون المنتجات والمواد المصبرة بدون مواد حافظة. ما هو الفرق بين تاريخ انتهاء الصلاحية وتاريخ أفضل قبل أو يرجى الاستهلاك قبل هذا التاريخ؟ أفضل قبل أو يرجى الاستهلاك قبل هذا التاريخ هو للإبلاغ أنه يمكن الاستهلاك بعد هذه المدة، ولكن قد يفقد أو تنقص القيمة الغذائية كالمعادن والفيتامينات، ويتغير الطعم. تاريخ انتهاء الصلاحية يعني أنه ينصح بعدم أكل الطعام لفقدانه الاستقرار الميكروبيولوجي فيصبح مضر بالصحة. بالنسبة لعلماء التغذية والأغذية، مدة الصلاحية لا تعني أي شيء. انتهاء الصلاحية لا تعني فساد الطعام. هناك مواد كلما تقادمت زادت جودتها، مثل الشاي والسمن أو الدهان الحار أي الزبدة المختمرة. هناك فرق بين منتج فاسد ومنتج منتهي الصلاحية. الفساد يكون إذا لم تحترم معايير التصنيع والتعليب والنقل والاحتفاظ. يمكن للمواد أن تبقى عشرات السنين إذا كانت خاضعة للمعايير ولقانون التصدير. دراسة أمريكية أثبتت صلاحية تونة 12 عام بعد انتهاء تاريخ الصلاحية المكتوب على العلبة. بقي المنتج صالح ولم يكن أي خطر على الصحة رغم تغير طعمه. المدة يبينها الصانع معتمداً على دراسات وقوانين رياضية. انتهاء الصلاحية يعني انتهاء ضمان الصانع لجودة المنتج. لنرى بعض المواد الغذائية التي يمكن استهلاكها لبضعة أسابيع إضافية. الزبادي، إذا لم يتم فتح العبوة، فقد تتجاوز 3 أشهر، خاصة إذا كان غير منكه. الشوكولا، سنة إلى 2 حسب نوع الشوكولاتة. لا تستهلك إذا تحول الجزء العلوي إلى اللون الأبيض.
الشوكولاتة الداكنة تبقى لفترة أطول. البيض بضعة أيام إلى بضعة أسابيع. قم بالاختبار. البيضة التي تطفو لم تعد جيدة، والبيضة التي تغرق لا تزال صالحة. المنتجات المجمدة. بعد بضعة أشهر من انتهاء تاريخ الصلاحية المحدد قد يتغير الذوق. الخضروات نعتمد على الرائحة والمظهر. يمكن استخدامها في الحساء مثلا إذا تغير مظهرها قليلا. الفواكه مثل الخضروات يمكنك صنع العصائر أو الحلويات وتجميدها لاستخدامها لاحقا. البسكويت إذا لم يتم فتحه فلا يوجد تاريخ انتهاء الصلاحية، فقط قد يفقد بعض النضارة والذوق. الكاتشب والخردل وصلصة السلطة تحتوي على الخل، لذلك يمكن استهلاكها فترة طويلة جدا بعد التاريخ المحدد. القهوة يمكن أن تفقد بعض النضارة، ولكن إذا تم الاحتفاظ بها في حاوية زجاجية يمكن بقاء صلاحيتها لأكثر من عام. المايونيز إذا لم يتم فتحها أبدا فيمكن الاحتفاظ بها لعدة سنوات. المواد المعلبة إذا لم تكن العلبة تلفة فلا بأس. زجاجات المياه إذا بقيت بعيدا عن الضوء والحرارة فهي صالحة لفترة طويلة جدا. التوابل: الشاي، العسل والملح، السكر والعدس، الأرز، السميد والمعكرونة والدقيق، سنوات إذا تم تخزينها في مكان مناسب ومحمية في حاوية بلاستيكية أو زجاجية. الخل عمليا مدى الحياة. يتم إلقاء 40% تقريبا من الطعام الذي نشتريه. هذا كثير جدا بالنسبة للمحفظة أو للبيئة، لذلك علينا بتنظيم جيد للمشتريات وتخزين مناسب لنوفر ونقتصد. تفاصيل أكثر لازم نتعرف عليها ستكون في جزء آخر من سلسلة تخزين المواد الغذائية حتى لا يطول الفيديو ويصعب التركيز مع المعلومات.